بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم اخوتي من جديد، مرحبا بكم عندي في مطبخي. اليوم ان شاء الله بغيت نتقاسم معكم اللوبيا بيضاء يابسة. بما ان راه البرد والشتاء نغتنموا الفرصة ونديروا هاد الاطباق اللي تسخن تاع الشتوية. كما راكم تشاهدوا لوبيا ولا اروع، بطريقة جد بسيطة، طريقه مختلفة على اللي مدارين نديروها. تبعوا معايا للاخر اخواتي، راها الطريقة جد عملية. نبدو بسم الله، نبدو على بركة الله ونصلوا الحبيب المصطفى عليه افضل الصلوات. كما راكم تشاهدوا لوبيا كان عندي كمية كنت مشمختها من الليلة ما قبل. هنايا غادي نوريكم واحد الطريقة باش كيما نقولوا ما تديرلكمش هذوك الغازات في البطن. ديروها في une marmite ولا ديروها تطبخ تغلي في قدره، ديريها تغلي وتخليها واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة، ومن بعد نرجعوا لها. دوك نوريكم الطريقة، تبعوا معايا. غادي نديروا هنايا الخضرة نتاعنا. ديري اللحم اللي كتبه ربي ولا ما عندكش معليش. غادي الخضرة نتاعنا غادي ما نقطعوها ما والو، نشلوها ونخلوها هكا، حبه بصله، حبه طماطم، حبه زروديه ولا زوج فصوص ثوم، ملعقة طماطم مصبره، نديرو 3 ملاعق زيت ونقلوهم. قلت لكم ما نقطعوهمش، نقلوهم. اللوبيا كيما قلت لكم ها هي راهي تطبخ. كي تشوفوها طلقت هذيك الرغوه نتاعها اقعدوا تنحوا غير بالمغرف الكبيرة ولا بأداة كبيرة كيما راكم تشاهدوا، تقلعوا كاع دوك الرغوه قبل ما تردوها هنايا في القدرة مع الخضرة. وما يشقاش، c'est pas la peine باش تخليها تبرد، directement سخونة تضيفيها للخضره نتاعك. les épices: كركم، بابريكا، زنجبيل، فلفل اسود، شوية زعفران، والكمون غادي نديروه في الاخير، ما نديروش دروك. كما تعرفوا الكمون يطلق المرورية الى درتيه في الاول، خليه باش يبقى البنه نتاعه في الاخير. الملح بطبيعة الحال ما ننسوش، والماء المغلي. الماء المغلي نديرو على حسب الكمية تاع اللوبيا تاعنا. هذه normalement هاد الوصفة راني درتها مع الخبز، ولكن طلبوا مني بعض الاخوات قالوا لي ديري لنا الفيديو منفرد تاع اللوبيا، قلت ولما لا نشاركه معكم ولا ربما تدوا الفكرة. كرافس ما تنسوش، كما تعرفوا الكرافس يتماشى مع اللوبيا. غادي نبلع عليها، نحسب لها واحد نص ساعة ولا 20 دقيقة على حسب النار اللي ديريها. تحلي عليها تلقيها طابت، c'est bon. شوفوا كي توشيها تلقيها طايبه، parce que رانا déjà طيبناها المرة الاولى واحد ربع ساعة في الماء، قلعنا له داك الزبد، ومن بعد طيبناها مع ال bouillon. شوفوا كيما راكم تشاهدوا راني نقلع في الخضرة نتاعي. هي الحبة البصله تبقى على الهيئة نتاعها، والحبه طماطم تبقى تاني كذلك على الهيئة نتاعها. نجبدوهم نقلعوا هذاك الكرافس. هنايا راني غادي نميكسي الخضرة، ديريها في طاس تاع ال mixeur وطحنيها كيما راكم تشاهدوا. قلت لكم الفيديو راه يعبر، تبغي ديري بطاطا لك الاختيار، ولكن انا وريتك طريقتي، وانتيا تبغي تزيدي كاش حاجة زيدي بطاطا، كابويا، اللي هي القرعة، كيما بغيتي، ولكن ديريها بهذه الطريقة راها تجي حسن سكر. ديريها غير شوية، تبغي ما ديريش كاع فيها اللحم، parce que اللوبيا في حد ذاتها هي اللحم، هي l'équivalent تاع اللحم. ما ديريش كاع اللحم وتجي بنينه، ديريها غير شوية jambon. شوفوا هنايا من بعد قلت لكم ما صفيت الخضرة نتاعي، راني غادي نطحنها. هذه في حاله ولادكم ما يبغوش الخضرة وتبغي اللوبيا تجيك خاطره، parce que كاين بزاف اللي كي يديروا الخضرة ولادهم يقعدوا يفرزوا. هنايا كشو غاديري الدرسه، شوفي درت الكمون والبابريكا والثوم، درت حبه ثوم، غادي نميكسيهم مع ديك الخضرة وندير شوية bouillon كيما راكم تشاهدوا. الفيديو راه يعبر. راكو تشوفوا كيما كي ميكسيته، شوفوا الخضرة كي ميكسيتها كي شغل غادي كانه غديري حريره، ولكن هذه الطريقة اخواتي تعطيك واحد النتيجة، لوبيا خاثره طايبه صافية من الخضرة، au lieu باش تاكليها directement تاكليها مطحونه تجي ما شاء الله. شوف قلت لك surtout اللي عندهم ولادهم يتقلشوا ما يبغوش الخضرة بزاف في المأكولات، ديري لهم هاد الطريقة هذه، نعتبرها فكرة اللي تبغي تحشيها لولادها تحشيها لهم. انا كنت déjà قلت لكم هاد الوصفة درتها اللوبيا درتها مع الخبز، ولكن قلت ولما لا ندير فيديو منفرد، بزاف الناس اللي تبغي تستفيد. شوفوا من بعد ما دريسيتها في الطبسي، شوفوا كي تجي ما شاء الله، اللون راهي تشهي. اش غادي نقول لكم، surtout مع هذا البرد ديريها بهذه الطريقة وردي لي الخبر. وراني غادي ندوقها قدامكم، وسمحوا لي شهيتكم ان شاء الله في الجنة. واللي ما شمختش اللوبيا تنوض تشمخ اللوبيا وتوجدها وديرها. اش غادي نقول لكم، راهي وقتها. وهذه هي وصفتنا تاع اليوم، وهذا هو الفيديو تاع اليوم. انا بغيت غير نطلع لكم بهذا الفيديو، وان شاء الله نلقاكم بخير، ونقول لكم نخليكم في ساعة تاع خير، ونتلاقوا ان شاء الله في وصفات ما خير، ونقول لكم الى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.